سلام كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نشارك معكم هذا الغياب الطويل حيت كنت حامله وكنت مشغولة مع الحمل، وراكم عارفين الظروف ديال الحمل كيفاش كتمر. جيت نشارك معكم ال sac ديال شيكو، حيت دابا كنحضر الحقيبة ديال الولادة، قربت نولد. هذا ال sac ديال شيكو، شوفوا كيفاش داير، انا غنوريه لكم، نحلو معاكم. هذا جاني بالحق cadeau، غير انا اختاريت اللون ديالو. انا غنوريكم كيفاش داير من الداخل. ها نتوما كتجي فيه هاد الفراشة، هذه راه كتحول كونه بهاد العصي ديالو، باش غنوريكم كيفاش كتصاوب الكونه. ها نتوما راه فيه جيب هنا، ها نتوما شوفوا الجيوبه اللي فيه تبارك الله لعل كترضى. ها هاد الجيوبه كاين جيب ثاني هنايا، الا كانت شي حاجة ديال الماء، قريعه ديال الماء، شي حاجة. ها نتوما الجيوبه كاينين ديال الرضاعات. هذا انا نوريكم ها الداخل ديالو كيفاش كيجي. عندكم هنا جيب ديروا فيه السكاته رضاعه. هذا باش كاين هاد البلاصة، هاد الجيب راه فيه الكابلي. انا نوريكم ديال ال chargeur ديال هذا، حيت كاينه بلاصة ال chargeur هنا، ها هي. الا بغيتو تشارجو التليفون باش تكونوا خارجين. انا غنجبد الكابلي الا كان في هاد البلاصة، نشوف. اييه كاين، ها هو كاين هنايا الكابلي، كديروه في هاد البلاصة باش تشارجيو التليفون كنتو خارجين بحال هكا. انا غنرجعو بلاصتو. وهادو كما عارفين ديال السكاته، شي حاجة غتوضر لكم هي السكاته كديروها هنايا، ولا السوارات شي حاجة بحال هكا. هنا بغيتو ديروا الوراق، شي جيب la carte، شي حاجة بحال هكا. ها نتوما الداخل ديالو راه كاين كبير تبارك الله. ها نتوما الجيوب اللي كاينين، شوفوا مازال غنحلو. ها نتوما شوفوا شحال راه كيهز، شوفوا تبارك الله شحال كيهز. وكاين جيب اخر هنايا لداخل، ها هو. واش ديروا فيه تا هو شي حاجة كديروها. انا غنسدو عادة باش كنجيو هنا اللور. ها نتوما شوفوا اليدين مريحين ديال ال sac، هذه حتى هي باش ما تضركمش في الظهر. هذا باش كاين واحد الجيب هنا ديال الوراق، ها هو كاين هنا، غديروا فيه الوراق ديال les bébés، ديال ال carnet ديال الجلبه، الكتاب ديال الجلبه. هذا باش غنحل لكم هذا. انا بلاصة lingettes، ها هي بلاصة lingettes، كديري lingettes هنا، هنا الرضاعة، بلاصة الرضاعة. انا غنسد الجيوبه باش يبان لكم. غنسدو هاد الجهة وغتمشيو معايا للجهة الاخرى اللي كتحول الكونه، راه كتحل من هنا. ها هي بلاصة هنا دايرينها، ها هي. ها هو كيفاش لداخل كيفاش ولا حلو. مازال ندورو مع هادي كاملة باش غنحولو الكونه. نحيدو هاد الكرطونه باش نسرحو هنا. ها هي دابا هاد العصي راه فيهم واحد لاستيك، شوف بغيتو تجمعوهم راه فيهم واحد لاستيك بغيتو تركبوهم هنايا. ها هي البلاصة ملي كيتخشى، هاد البلاصة دايرينها على حساب باش يوقفوا ال sac. ها هي ماشي، ها هي حنا وقفنا هاد البلاصة. غنجيبو عصية اخرى حتى هي نديروها في البلاصة الاخرى باش يوقف. ها هي جوج عصيات، ها هي. هادي تولي ديري كونه، تكوني خارجه ديري كونه تبغي تبدلي ليه. ها هي، ها هو ال sac وقف. غنديرو فيه دابا غير ال tapis ديالو. ها هي الفراشة على هاد الجهة الطيبة. شوفوا لي كيفاش جا ال sac. ها نتوما شوفوا، غندورو لكم بحال هكا باش يبان القدام ديالو. ها شوفوا ال sac كيفاش تبارك الله. ودابا غنحلو نديرو فيه الحويجات ديال الوليد. وكاينه هاد البلاصة راه هي الطريقة ديالو، ها انتما كت scratch على الشمس بحال هكا، كنتو خارجين على الشمس كديروها. واللي عجبو الفيديو ما تنساش دير لنا like، الله يسهل على كل وحده، الله يفك وحي كل وحده، واللي ما عندهاش الله يرزقها الذرية الصالحة ان شاء الله. ها انتم شوفوا ال sac. ايوا الله يفكني على خير. ما تنساوش تدعيو معايا وندعي معاكم كل خير، الله يسهل على كل وحده.